مبروك مبروك ال grid جديدة مبروك، وهالفرحة فرحتنا وال MTV جمعتنا، شو حلوة برامجنا. هلا بدهم يبلشوا برامج انه عم بيقولوا عن حالهم برامجهم حلوة. طب برامجنا حلوة، شو بعمل؟ Monsieur Michel bonjour، الف مبروك ال grid الجديدة. بعد ما اكلنا يا زلمة. حبة والله بزعل. الف مبروك. Happy birthday to you، happy birthday. قد ايه صاروا؟ Oops، شو هالسؤال؟ Bye. فينا نعرف هيك شو عم تحكوا؟ نحكي عنك. عنك، عن الفقرة. صار وقت ال MTV تقول انه نحن الاول. خد لك حبة، خد لك حبة خيي الجديدة. هيدا diet ايه؟ ولا ال grid. ال grid. ايه، إيه، مبروك. هاي grid الجديدة. مبروك MTV. تشوفني بقوة كمان، بتزهق مني، بتزهق مني ولا؟ ابدا. صار عندنا اقوى grid. وينه؟ أديب. ميرسي حبيبي، عمل ريجيم، صار وزني 1000. Wow. بقلاوة، ألف مبروك. 11 على 10. خد لك حبة. عم بيعمل diet. اختي جيسي. Yummy. ألف مبروك. مبروك لك كمان. تفضل. تفضل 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 تفضل. Diet طيب، ما لها diet، ما حدا ياخذ معه شيء، كله رايح. مبروك. شغلة هون خيي ضيفة. ايه يلا حبيبي، حبة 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 ال grid الجديدة، حبة جيمي مش الجار. جيمي جيمي ريم حبلة، مو احمي شيء على حلو. ريم بتحبل وانا بقلب. خليك معنا. حبة. مبروك مبروك مبروك. يا تفضل. Thank you. طيب يلا ها. اختي كارلا الف مبروك. Thank you، انا عم diet. الضيفة حبيبتي، حبيبي مبروك مبروك. فيك اكثر من حبة يعني. لا لا. باسم كريستو الف مبروك، مبروك ال grid. لا لا diet كريستو diet. ضيف. ما بتحب الكاميرا؟ لا. ليه؟ بحب البقلاوة. إيه، يلا كل بقلاوة. خيي دافيد، لا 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 الف مبروك ال grid الجديدة. ما بيسوى لارا، بتنصح بتنصح. يلا شيل المهسب. لك انا رجع مروق لانه ما خلصت مالح. Okay. خيي. يلا. خيي. مبروك. ميرسي. بتحبونا عدلعونا لقونا. حلوة، مبروك. Bye bye لل diet. بقى يا diet، ما حدا اخذ معه شيء. مبروك MTV، مبروك birthday انا. مين بيعرف قديش بنصحوا هو بس حياخذ وحده. يلا. ما في كل score عم بعرف. ان شاء الله ناكل بقلاوه بفرحتك. قصت مع السكري. رح تتشيطني هالموسم ببيت الكل؟ ايه. عامل بقلاوه مثل كانك مخلف جديد هلا. عم بتوصل كل شيء احلى. مبروك. يلا يلا. مشيت بالقلاوه بالعطر يا زلمة، انا وياك. يلا جديد، كل score كل score. جديدة. ميرسي مبروك. طيب grid الجديد. اذا مش عويمات ما باكل. ما بناكل. عندي وفا للعويمات مش اكثر. الف مبروك ضيفة، ها وباسم معنا. سمير الف مبروك الضيف. شو هو البرنامج يلي بتحطه على اللائحة السوداء؟ اي برنامج talk show سياسي. لا انا كنت ما بدي ابين. انا برايي صار على اللائحة السوداء. غلط بيت لحالي. ما لحقتك، ما لحقتك تحت. مبروك. باكل سكر، عندي كوليسترول. انت انت عندك كوليسترول؟ انت بتجيب الكوليسترول.